مرت 50 سنة كاملة منذ تلك الليلة التي اختفت فيها القرية من الوجود. الناس نسوا، والحكاية تحولت إلى خرافة تروى للتخويف فقط. قالوا مجرد أسطورة، قالوا لا وجود لمستذئب، لكن بعض الأماكن لا تموت. الرحلة الملعونة. في شتاء بارد قررت مجموعة من المستكشفين المغامرين برفقة صحفي وثائقي الذهاب إلى موقع القرية المهجورة. هدفهم كان بسيطا: إثبات أن كل ما قيل مجرد وهم. الكاميرات كانت تعمل، الأضواء قوية، والضحكات تملأ المكان، لكن الغابة لم تكن صامتة، كانت تراقبهم. القرية التي لم تختفي. عندما وصلوا وجدوا البيوت ما زالت قائمة، كما لو أن السكان خرجوا منذ ساعات فقط. أبواب النصف مفتوحة، أوان صدئة فوق الطاولات، ومسجد صغير مئذنته مكسورة. الصحفي لاحظ شيئا غريبا: لا توجد عظام بشرية، لكن الأرض مليئة بعظام حيوانات مكسورة بوحشية. التسجيل الأول. في الليل وأثناء مراجعة التسجيلات سمعوا صوتا لم يلتقطوه في البداية، صوت تنفس ثقيل غير بشري. ثم ظهر في الكاميرا شيء لم ينتبهوا له. أثناء التصوير ظل طويل يقف خلفهم بلا حركة. عندما أوقفوا الفيديو كان الظل ما زال هناك، لكن في الواقع لم يكن خلفهم أحد. أول اختفاء. أحد المستكشفين خرج ليلا ليتفقد المكان. سمعوا صراخه لثوان فقط، ثم سكون تام. وجدوا كاميرته مكسورة، وعلى الأرض آثار أقدام جديدة، ليست بشرية وليست حيوانية، نفس الآثار التي وجدت قبل 50 سنة. الحقيقة القاتلة: مع اكتمال القمر بدأوا يسمعون العواء، ليس عواء ذئب، بل صوت شيء يحاول تقليد العواء. ثم ظهر جسده يشبه الإنسان، لكن رأسه كان رأس ذئب ضخم بعينين متوهجتين كالجمر. لم يهاجمهم مباشرة، كان يبتسم. النهاية السوداء. مع أول ضوء للفجر اعتقدوا أن الخطر انتهى، لكن الغابة كانت هادئة بشكل غير طبيعي. الصحفي كان الوحيد الذي ما زال حيا، جالسا قرب المسجد المهجور، والكاميرا بين يديه ترتجف. ثم سمع الصوت مرة أخرى، ليس عواء هذه المرة، بل صوت إنسان يطلب المساعدة، صوت أحد أفراد الفريق. الميت اقترب ببطء، ومن الظلام خرجت عدة عيون مضيئة، ليست عينين فقط بل كثير. عندها فهم الحقيقة المتأخرة: المستذئب لم يكن واحدا، القرية كانت مصيدة. كل من مات هنا خلال 50 سنة لم يمت فعلا، كان يتحول. ظهروا واحدا تلو الآخر، أجساد بشرية مشوهة، رؤوس ذئاب، أنفاسهم متزامنة كأنهم جسد واحد. الصحفي صرخ، لكن صوته اختنق. آخر ما سجلته الكاميرا كان انعكاس وجهه في عدسة الكاميرا، وعيناه بدأتا تتوهجان. الخاتمة النهائية. بعد أيام وصلت فرق الإنقاذ. لم يجدوا جثثا، لم يجدوا دماء، فقط كاميرا تعمل ومسجد مهجور. وعلى باب القرية كتبت آثار أقدام جديدة تتجه نحو الخارج. ومنذ تلك الليلة لم يعد المستذئب يحرس القرية، بل بدأ يخرج.